ارخص PC تقدر تلعب به FIFA، GTA 5، Fortnite وكاع les games الجداد ب 60 FPS واكثر كاع ب low و medium quality، ومزيان حتى ال editing. ايوا بارك، تسناني نقول لك تستريمي به ولا واقيلا لا؟ قلت لك ارخص PC. ايوا الخوت، حفزونا ب les likes تاعكم، راه بزاف باش رجعت la chaîne. المهم قصة طويلة بلا ما نعاود لكم. اي واحد شاف الفيديو يضرب like، ضروري تعاونوني بزاف. المهم لايكيو حتى من بعد نعاود لكم ال plan كي داير، ونخليكم دابا مع الفيديو. من بعد ما البيسيات رخاصو و les cartes graphiques رخاصو، اليوم جيتكم بواحد الفلتر اللي ناضي بزاف، واحد ال PC اللي ناضي بزاف، تقدر تقصر به اي game، FPS طالع، ما كاينش drop ويا سلام. المهم كمل معايا الفيديو حتى الاخر، لاقاش في الاخر نعطيكم ال average ديال ال FPS اللي تقدر تقصر به في كل game. المهم les games اللي مشهورين، وما تنساوش في الكومونتيرات فهمتي تقول لنا ال config ديالك وال FPS اللي تجيب و les games اللي تقصر. ولا ما عندكش PC كتب لي الله اكبر باش نفقص واحد جوج عشراني ملحدين فهمتي. ايوا ارى لي دابا ديك ال config نشوفوها. شوفني، اول حاجة اللي ندويو عليها واللي هي ال processeur. الدراري اللي تيلعبوا ال battle royale بزاف راه تيحتاجوا ال proc فهمتي. processeur عندنا i5 11400 F 11 G، هذا الخوت من احسن les processeurs اللي رخيص بزاف مقارنة مع الاداء اللي تيعطي. صراحة CPU ناضي فهمتي، تيجيب 6 تاع les cores و12 threads، وفي ال fréquence ديالو تيطلع ل 2.6، وفي ال mode turbo تيطلع حتى 4.3. الا قارناه مع i7 4790 K كاين فرق ديال 15%. ايوا 15% عاوتاني ما تحقرهاش فهمتي. علاش قارنتو بهاد ال i7؟ لقاش الاغلبية دابا تاع الدراري تيمشيو لل i7 quatrième، المهم وتيديروا ليه شي carte graphique 1660 1650. المهم عارفكم اش تديروا، انا ما تقول ليه. والمشكلة هي تيطلع عليهم بثمن غالي مقارنة مع هذا ال PC هذا اللي يقدر يطلع لك بنفس الثمن تقريبا و FPS ناضي وتقدر تريكوردي، راك عارف فهمتي، احسن منه بزاف. وبالنسبة لل carte mère او ال motherboard، غتاخذ motherboard Gigabyte H 510 M اللي تتسيبورتي ال NVMe génération 3، motherboard رخيصة وزويونه. ايوا دابا ندوزو les RAM. بالنسبة les RAM دير 16 جيجا تاع les RAM، 3200 ميجا هرتز، DDR 4 بطبيعة الحال، وعيش الحياه. دابا ندوزو لل stockage. يا ستوكيني stockage، هاي خصك واحد الاس اس دي ان في ام اي ولا ان في ام، المهم NVMe هكا تنقول لي انا فهمتي. خصك واحد 500 جيجا حتى 1000 جيجا، المهم على حسب انت والقرار اللي غتاخذ فهمتي. افكار لي دابا مع راسك وخذ القرار الممتاز. ها انت اسمع اسمع اسمع، الا درتي دوك ال SSD ديال 256 جيجا مع دير système مع انستالي شي games وشي لعيبات بحال ما هكا، اش غيطرى لك؟ دغيا يعمر اسيدي، باق باق دغيا يعمر. الا كتبدي دير one game فيه واحد ال game بحال ما هكا وتقصر بحال مثلا Fortnite ولا شي game وتقصر مع راسك. هذاك الشيء علاش تنصحك انا ب 1000 جيجا فهمتي، 1000 باش تعرفني حتى انا دزت من هاد المشاكل، سمعك تنسبامي لك 1000. وبالنسبة لل boîte، شوف انت ال boîte اللي تعجبك وديرها. كاينين ارخص بواطيات تيديروا 400 500، كاينه تاع 300. المهم شوف انت على حسب ال boîte اللي بغيتي. قلنا ارخص PC يعني تشوف شي حاجة رخيصة فهمت. وضروري تشوف ال système ديال التهويه ديالها ديال التبريد ديالها، راك عارف فرافر شحال من فرفاره شحال من هادي شحال من هادي فهمتي، ضروري خصك تقلب. المهم غنخلي لكم شي كيسات في الاخر ديال الفيديو رخاص وزوينين، système التبريد فيهم ناضي، ولكن خصك تزيد لهم فرافر. ايوا دابا نشوفوا ال power supply. ال power supply تاخذ Aerocool ولا Cooler Master على حسب الجيب ديالك انت، 550 واط، راك عارف باش ما زدتي فلوس باش ما تاخذ حاجة احسن، ولا قلبتي مزيان تقدر تاخذ حاجة احسن بثمن رخيص شوية، ماشي بزاف شوية، لقاش الاثمنه راه معروفين 500 550 600. المهم في الاخر تاع الفيديو تلقى ال config كاملة والاثمنه تاع كل حاجة باش كلشي يكون عندك ناضي. ودابا ندوزو la carte graphique GPU. يا حبيبي احسن carte graphique بالنسبة ليا واللي هي GTX 1660 Ti، ولكن بما ان حنا تنهضروا على ارخص PC يعني خاصنا نجيبو carte graphique رخيصة فهمتي. واحسن carte graphique رخيصة تعطي FPS ناضي اللي هي RX 580، غتاخذ اللي فيها 8 جيجا ماشي اللي فيها 4 جيجا، تقدر تخدم لك les games اللي واعرين بزاف FPS مقبول فهمتي ملعوب. وعلى حسب عاوتاني انت الا بغيتي FPS كثر غتاخذ GTX 1660 Ti، وعلى حسب ال game عاوتاني اش تكونسومي وال CPU ولا ال GPU. ولكن ما تخافش الا درتي ال CPU اللي قلت لك راه ناض. وكما تشوفوا هنا الخوت كي بحال ال config اللي قلت لكم ب 4899 درهم، 4900 درهم، خاصك تبدل لي هذاك ال SSD ل 1000 جيجا كما قلت لكم. هادشي الا بغيتي تعيش مرتاح فهمتي، تعيش مرتاح. الا ما بغيتيش دير شي باراكودا بحال ما هكا 1000 جيجا وني راس، واخا مقارنة الاثمنه دابا راه ولاو بحال SSD بحال باراكودا تقريبا في الاثمنه، 1000 جيجا تشريني 1000 جيجا تاع ال SSD وني راس. ايوا الخوت ما تنساوش تضربوا لنا واحد ال like ها. ودابا نخليكم مع ال average ديال ال FPS اللي يقدر يخدم لك في بعض les games. المهم الا عجبك الفيديو فهمتي like ليا، نخليك دابا مع فيديو هادي تفرج ليا مع راسك وطلع. لا ماشي انت لا تطلع، انا لا نطلع دابا.